هناك سؤال على البوطه. الحكومة ما كتلعبش مع المواطن، نديرها بلا ما نشعر المواطن. حنا عندنا الجرأة نقولوا وقت ما بغينا نديروا شي حاجة غير نقولوها للمواطنين. اذا دوك الاشاعات خاصنا نعرفوا شكون تيروجهم وشنو هو الهدف. ان يجي يقول لك واحد راه غدوز البوطه لهادي ولا هادي، حنا نقولوها، لان الا عملناها خاصنا نقول تكون عندنا الجرأة نقولوها. ما كاينش الزيادة في البوطه حتى قبل 2020، قبل 2020، لان ذاك الرقم اللي غادي يكون بالنسبة لكل مواطن ما يوجد حتى 2019. اذا ما كاين حتى شي حاجة. اذا الا كان شي حاجة غادي يكون في القانون المالية ديال 2020. اذا ماشي اليوم ولا غدا ولا بعد غدا. اذا غير باش ما بقاش تيقوا الكذوب ديال شي بعضين ما عندهم ما يبيعوا، خاصكم غير تكليكيو غير تحلوا ذاك الموقع هو كيربح. اذا تيبيعوا الاكاذيب للمواطنين، وهادو خاص تسحبوا منهم الثقة، لان الا جاب لكم شي واحد شي خبر بحال هاد الزيادات وغيره، لان الزيادات اللي كاين في قانون المالية راه معروفين، اما الزيادات الاخرى غاد نقولوها مسبقا للمواطن الا كانت. الان ما كاين والو، صافي.